السلام عليكم, bonjour à tout le monde, buenos días. Estamos en casa. Bon, دروك غادي نروحو نديرو ال marché, نوريكم ال marché. و راني خارج من الدار بيا بال caddie تاعي، نروح كاش ما نتقدى. Normalement ال madame toujours تقول لي ما خص والو، mais انا toujours نبغي نشوف بعيني ونشري. C'est ça, نسكن هنايا. Alors c'est ça, هذا ال bloc rez-de-chaussée. نسكن هنايا rez-de-chaussée غيلوم بلوم. هذا هو ال quartier اللي انا عايش فيه pour le moment. الحمد لله c'est très calme. جاو تما الطراطيق. هيا ودروك نعطوها كيما بغيت، تبغي تركب في المترو، تبغي تعطيها à pied كيما حبيت. À pied ماشي بعيدة، واحد 15 minutes، وفي المترو pareil تقريبا pareil، خاطر غادي نتمشو شوية. Allez on va. Bon خليتهم كاع راقدين، فوتنا un bon vacances. بصح ملي خرجنا من Valence دخلنا ل Charleroi، ال climat تبدلت، المدام مرضت، البنات طاحوا، la grippe، ال climat تبدلت بالبزاف، البنت يا مزدوفه وانا نديها l'hôpital. الحمد لله حاجة تاع ربي والله يشافيهم ان شاء الله. Ça va quand même اليوم شوية ريحوا. هيا ودنيا خليتها راكده، كنت باغي تجي معايا بصح راهي راكده، ما بغيتش نديرونجيها، قول لها خليها ترقد حتى الحشيه ونديها الليلة Grand Palais les neiges، هي تموت على les neiges، ونشوفوا واش كاين. C'est ça ال quartier. Alors هذاك Beauvoir de Metz وهذا غيلون بلوم. انا نسكن في غيلون بلوم، les immeubles les bâtiments تاع 4 étage، وانا rez-de-chaussée. Ça va سكن social تاع ناس مساكين ماشي فراعين على حسابنا. الحمد لله كما قال لك كالين وشاربين وعايشين الحمد لله quand même. هيا وزيد ثاني طلع لي الدم، deuxième jour حبست الخدمة، تناشعت مع ال patron حاجة والو. هيا قلت laisse tomber après on verra. عندي ثلاثة تاع اللي راهم بروبوزو لي الخدمة تاع boucher، c'est très fatigant. بالك نبدل كاع l'activité، خاطر راني موالف نبدل chaque 8 mois chaque un an نبغي نبدل l'activité، خطره boulanger خطره boucher خطره ça dépend وين ما جات هذيك هي. On verra ان شاء الله. هنا حدانا كاين supermarché تاع les Marocains، bon un peu cher، يحكمك يطرطقك لك راسك في ال prix يفلقك، تسمى دايرينها غير الحاجة هكا تاع urgent كيما نصيبو عليها. وين حدانا عندنا هنايا كاين des médecins زوج سوريين pharmacien. اليوم الحد راهي شوية calme الدعوة، وال marché مع الصباح près à partir de midi كي ضرب 12 حاجة كاع اللي كانت دير 2 اورو الكيلو تولي 1 اورو بجوج كيلو. يبغوا يليكيدو سلعتهم باش ما غادي يجيبو سلعه جديدة à partir de midi. اللي بغى يقضي يروح يقضي من 12 لي انا الحين نتنظر كي تضرب بال 11 12 ça y est السومه تبدل. هذا هو ال quartier اللي انا عايش فيه. Bon هذا كاع غادي يهدموه يردوه كاع des maisons. انا نسكن مليا في ديك les bâtiments راهم quatrième étage، وهذا Boulevard de Metz، pharmacien، la poste. تبغي تحكم ال bus. En fait انا حتى حاجة ما نقضيها منه، mais نقضو، ماشي ما نقضوش، غير صوالح هكا زعما nécessaire، كي تكون خاصاتك حاجة ما تبقاش déplacer، ولا même كي déplacer ماشي بعيدة. وهنايا عندنا هنايا وين يلعبوا الدراري الداخل، les enfants، centre social مقابلينه. وهادو les magasins اللي حدايا، عندك كوش boulanger، boucher، حانوت تاع ravitaillement، arrêt تاع المترو تاع ال bus pardon، la poste، pharmacien، و c'est ça ال quartier. Après نخرجو في Pas de Poste. وانا non غادي نقرد شوية، نقاطع شوية، خاطر راني رايح à pied، مانيش باغي نروح malgré عندي la carte تاع المترو، بصح نبغي نتمشى شوية وماشي بعيد. هاك خوتيرو راهي ما عرفتش راهي دير، ما عرفتش راهي رافده، في بالي راهي دير في الدواء. هادي à l'époque في البلاد كانوا يديروا هذا ال système، الدواء تاع الناموس وكلشي، ça y est début تاع مارس صافي البلاد هذاك ال système. Bon ملي كانت عندي 5 سنين شتاه، après ما نشوفها كاع، ما نبقاوش نكريتيكو في البلاد، بلادنا شابه، sinon غادي يقلعوا لي الشعب كاع complet. الحمد لله البلاد شابه، mais كيما قال لك العصويه مين عوجه، من تحت ولا من الفوق، هي راهي باينة. ما تبقاش ندخلوا في ال politique خاطر j'aime pas franchement، ça rien. وها البيس ما بغيتش نركب فيه، بغيت نروح à pied، خاطر هذا يديك حتى المترو هنايا pas loin، شي بعيد شوية. اي نروحو نقدمو شوية شوية وحبه حبه هكذا نشوفو كلش. كي نزيدو لقدام كاع tout droit Pas de Poste. Et après حنا رانا رايحين ال marché وزام، marché وزام la région جيت ولاية الفاتنف، باريغو، باريغو تاوعنا، الله يبارك والله يخليه لنا ان شاء الله. و شنقولوا ثاني bon abonnez شوية وكثروا لي بال j'aime، تهلو شوية تهلو. غادي نخرجوا هنايا un petit rond-point، هذا نخرجوا في ال centre social اللي تقرا فيه دنيا. Bon تقرا فيه à partir de 16 jusqu'à 18، ساعتين ولا 3 سوايع هذيك كي تخرج من l'école. عندهم une bonne activité هنايا، يعلموهم شوية les devoirs، les activités، قرايه خير من والو. وهنايا هذا هو ال centre social اللي تقرا فيه دنيا. راه من الجهة اللي عندي نسكن غير هنا. اليوم dimanche راهم بالله، غدوه l'école يبداو. Pour le moment راهم congé، راهم les vacances 15 jours. Mais هادو تاع centre social malgré les vacances وكلشي يخدموا، خاش يدو الدراري حوسوا بيهم، يدوهم السينما، يدوهم n'importe بلاصة. Chaque semaine عندهم la sortie، ça dépend وين يدوهم. Pas gratuit mais presque gratuit. Bon انا كيما بنتي خلص عليها 70 euros chaque année في العام، وكاين اللي ما يخلصوش، كاين اللي ما يخلصوش خاطرش ça dépend le revenu، المدخول عندهم ما كانش، كي ما يكونش عندهم المدخول ما يخلصوش. C'est ça la France، تخدم. تخدم ولا ما تخدمش، انت l'essentiel خالص le même. هذه هي اللي مليحه. نتمنى البلاد تكون ان شاء الله كيما هكا. كثرتوا علينا غير هذوك المشرف حاكمينها، غير خرج شيباني باقي له يومين ولا 3 ايام ويموت دخلونا شيباني. ما فهمتش علاش. هنا كاين la jeunesse، la génération تاع les jeunes في بلادنا، الله يبارك ما شاء الله، قاريين مثقفين محلولين من ريسانهم. ديروا لنا jeune président تما، ديروا la jeunesse، تبارك الله راه منهم واليهم. راهم les jeunes هنا صاحبي قاريين، صاحبي قاريين جايين من البلاد، ولا غالب مطايشين، خاطر على البلاد ماشي مطايشين. Bon، situation واحد ما عندهاش كواعط، الله غالب، ما عندنا ما نديرو له. هذيك راهي مفهومه ويفهموها كاع، c'est ça. وهذا c'est un centre social، il aide les gens، يخدم فيه directeur دريس و madame Laurence. Bonjour madame Laurence. C'est ça، اللي خاصه باش يغسل القشه ولا يكون مغبون ولا حاجة ولا مع مسكين شوية pas installé bien ولا يجي هنايا inscrit معاهم، c'est pour tout de suite. محلولين à 9 jusqu'à 17 tous les jours، lundi à vendredi. وهنايا les activités، عندك تغسل قشك، les machines à laver، كلش. كاش les papiers معاونة ولا حاجة ولا يعاونوا في الكواعط، les activités، carte vitale، دوا، صوالح. خاش واحد كيكون هنايا جا من البلاد ولا on sait jamais، جا من n'importe بلاد وما عندهاش كواعط، عندها الحق في carte vitale، في الدواء، في الطبيب. Bon، gratuit à partir de 3 mois، à partir de 3 mois résider en France بال justificatif domicile، عندك الحق دير الكارطه تاع الطبيب داوي، عندك دواء gratuit، عندك les aides يعاونوا. كاين sociétés partout، les sociétés هادو تاع ال social كاين دايرين لهم cafétéria spéciale، pas trop chic mais ça va. تدخل تما، يدخل يتقهوى، confiture، croissant، كاين بلايص تاع الحشا، كاين بلايص تاع الفطور. الناس اللي غالب عليهم اللي ما عندهمش يروحوا هادو. بشوية بشوية نوريهم لكم كاع وين جايين. Bon، هادو كاع فتنا عليهم، ما انا فت عليهم ما في الديبيه obligé. Bon، نشوف شوية سميتها تخرج علامة. حتى هذه البلاصة تاني، هذه تاني تابعه لل social. Ça veut dire ال social ماشي ça veut dire ال social ما تخلصش gratuit، تخلصها mais عندك tarif، حاجة خفيفة اللي تخلصها، la plupart تخلصها الدولة، وعلى حسب المدخول تاعك انت والميزانيه تاعك. الميزانية تاعك طالعين تخلص كوش كاش، ميزانية تاعك شوية moyen يعاونوك. L'essentiel les mariés وعندها دراري، ماشي كيما واحد célibataire. دروك نخرجوا في مونتيبيلو. مونتيبيلو هذا CEM، هذا CEM. السميشه بدات تسمش غير اليوم، بقاش ملي جينا من les vacances وهي الشتا يامس كيما يامس الثلج البرد. Bon، رانا في ال nord تاع la France، c'est Lille. ملي لو روح كاع بلجيك la Hollande كلشي كاع climat كيما هكا، mais لا غالب c'est ça، avec le temps والفنا، on a pris l'habitude، الحمد لله، c'est ça. نخرجوا في البوفوار مونتيبيلو ونشوفوا شا كاين، ومن تما نكروازو اوازم. Bon، ال marché فيه mouvement، فيه نشاط. Bon، en plus moins cher على l'Espagne. في ال marché في القضية هكا خضرة، dessert، صوالح، كلش ما نفهم والو، خاطش علاه عيت نفهم وما نجمش نفهم. Normalement l'Espagne يكونوا moins cher في هادو صوالح، mais حنا عندنا هنايا moins cher على l'Espagne في الخضرة، في ال ravitaillement، في ال dessert، غير في ال marché. Voilà، دروك رانا في مونتيبيلو. مونتيبيلو، c'est ça، هذه هي مونتيبيلو. يعجبني dimanche انا calme، والله الاثنين تحسب غير راهي تصرا. هذا هو مونتيبيلو. هنا عندنا magasin Match وفوقا اللي بغا يتريني la salle تاع sport. انا خصني ندخل la salle. Pour le moment مانيش خدام، ن profiter شوية ومانيش باغي نخدم. الحمد لله، on verra après. ما الخدمة اللي ما بغاش يخدم خليني نريح، خليني واحد ي reposer شوية، عينا. Bon، دروك نخليكم الفيديو راه باش ما يطوالش عليكم وكل شيء، نخلوه à 16.